إذا الأثيوبي بده يركض بهبوط. ليدا دوقي وحدة. شكرا. سلم هالايدين. ما في شيء تفضلوا تسلموا شباب. ايديكم. الألعاب يا الأولمبية. جماعه رح ارجع للموضوع اللي كنا عم نحكي فيه. تفضلي وحدة. شكرا. قول يا اسماء، شو اخبارك؟ تفضل. وين صرتوا؟ شكرا لك. سافرتوا شي من جديد؟ شو اخباركم؟ طمنوني. بتجرب؟ أنا برأيي ليش حاسستك مزعوج؟ لا ابدا، بالعكس مبسوط. هي بطولة من أي بطولة ثانية. ونحن كمان. أهلين. أهلا وسهلا. أولمبياد. مساء الخير. عقبال المية. أندري، لا أكيد. شكرا ممكن لك. تاخذ البرونزية. حلوين كتير. وجبنا لك هي. والعدد الجديد أنا ما عم صدق. شكرا كتير. كل عام وانتي بخير. شكرا كتير. ليدا خدي. نيليتشكا، ليكي شو رأيك تعزفي؟ أو أعزف؟ عزفي. بشرط انتي اللي رح تغني. النجوم في حقيبة بائع التذاكر. ايه هي سهلة. أعزائي المشاهدين، سنقدم لكم الآن عرض لبرامج يوم الغد. شكراً كتير، بتشكركم لوجودكم معنا اليوم. بصراحة أنا ونيلي قررنا إنه نغني. Я кондуктор трамвая, мне город знаком. Все считают работу мою пустяком. Я зимой и летом отрываю билеты и мечтаю в вечернем вагоне пустом. Я лечу, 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 лечу над землей. Я шепчу, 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 милый мой, где же ты, когда ты войдешь в мой вагон? Нас далекой звездою зовет небосклон, и все круче, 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 круче полет через тучи, через звезды, все вперед. Всех земных пассажиров с собой я зову. Я билеты до звезд вам продам наяву. ما عم يفتح، ما بعرف شو بو. ما عم يفتح. لا حبيبي، خلينا نشوف شو هي الأصوات. خير؟ مساء الخير، جايين لعند أندريوشا ونيلي، هلا بيجوا. مفهوم مفهوم. شو هالكلب الظريف؟ شكله مستعجل كتير لينزل مع هي. مو هيك الهيئة، شكله في حدا تاني مستعجل. بالتوفيق ومع السلامة. انتوا اللي موفقين. مو طبيعي شو بشع. كل حدا فينا بيشوف الجمال من وجهة نظره، يعني عندك الصينيين بيحبوا النسوان النحاف. أنا قصدي عن الكلب. شباب حلو كتير، بجنن. بس لو سمحت على مهلك علي. شكلنا جينا بالوقت المناسب. عن جد رأسك كتير حلو، انبسطت كتير معك. طالعة كتير حلوة. العمر كله. شكرا كتير. تعال، كأنك جديدة بالمجموعة. بعرفك. أهلا، أنا جالين. كوفانالوف. شرفت. سيلفي. الشرف لإلي. وعم اختار وجوه جديدة لفيلمي الجديد. يلا فوت لشهور. بتحبي تمثلي شيء؟ بتعرفي مين هاد؟ لا، إذا حابة أنا فيني أقدم لك الكتاب اللي قرينا واستغربنا منه. مو معقول اللي كان مسجون؟ ايه، قريت كتاباته بالمجلة شي خطير. لا أنا هلأ تركت الشغل. مرحبا. وعم اشتغل شيء تاني.
هلأ هذا كله لأندريه؟ ايه. قديش عمره؟ 27 سنة تقريبا. تفضلي يا عدي. طيب كلافا، شو رأيك أعمل لك هلأ كوكتيل بورتورونكو بس يعني على الأصول؟ كوكتيل حليب؟ لا، في روم فيرموت ومستحلى بمر وقشر برتقان كمان، بس بظن فينا ما نحطه. ايه؟ قشر؟ ايه؟ لا بلا ما نحطه. بلا ما نحطه. تكرمي. طيب فيرموت وكونياك. الفيرموت والنبيت تقريبا واحد. ما بعرف هذا شو. وهلأ أهم خطوة. وهلأ بورتورونكو. هاد حيكون نخب لقائنا. لقاء شو هاد؟ المهم نخب. فهمت عليك. تزيدي؟ يا جماعة، بهي المناسبة حابين نخبركن شغلة. هلا؟ بما أنه بهذا اليوم اجتمعنا كلنا مع بعضنا وكلنا رفقة وكتير مبسوطين، قلت مو حلوة أبداً يكون في بيننا أسرار، مو هيك؟ أكيد. طيب بالمختصر ما عاد فيني خبي، أنا وغريغوري رح نتزوج. طبعاً الكل معزوم على العرس. نخبر عرسان. أعطيني كاسة. شكراً. مبروك. يا شباب، بهي المناسبة بدي أهدي العروس قصيدة، وطبعاً القصيدة لساتها جديدة من شواطئ ريغا. هي مجموعة قصائد اشتغل عليها بالصيف بيورمالي. سيما. بيكتب عن سيما بكل قصائده. مو؟ الحافة. أكيد مو هذا الاسم النهائي. نجوم الميكا آثار على الرمال، والشمس الكسولة في المطر، لا يمكنني النظر إليك فالشمس في العيون تسطع. الجو لطيف خلف تلك الكثبان الرملية حيث ضممتك، ولا فرق إن كنت أول من فعل هذا أم لا. الأهم هنا هو الرطوبة، التجاويف، القشعريرة، الشرائط، والرمل الممزوج بالميوه الأبيض ذو الحواف الحمراء. جنون الصباح والعودة مساء، هذا لا يحدث صدفة، هذا سيكون أبداً مظلة شمسية قشة ما بين الشفاه المتورمة، الخدود الملتهبة الملطخة مثل حواف المايوه الأبيض. ألف مبروك. يبارك فيك. معك شي سيجارة؟ أنا ما بدخن. يمكن تلاقي بدرج البيرو. شكرا. خجلت من قصيدته؟ على أيامي اللي كان يتواقح بهالشكل كان ينزت برا السهرة. على أيامك؟
ولا شو؟ صدقني ما بعرف. بتعرف، مو المشكلة بالوقاحة، هو ما عم يسمع حاله ولا حتى عم بفكر، عم يحكي هيك يعني لمجرد انه يحكي وبس. سامع شو عم بيقول؟ عم بيقول شغلات مو مفهومة أبداً. هذا اسمه تخبيص. انت بتفهم بهالشي؟ بشو؟ فهمان كتير منيح شو بقصد. بالسجن ما في شي بيتغير. اي ده واحد حيوان. سيما بعد عني. أنا سيما شبك بشتغل بمعهد الأدب. هي قصيدة. بظن أنت عسكري ما؟ أنا موظف. غريغوري كونوفالوف. بيريكوف. سيرجي. هي قصيدة مؤكدة. شو صار برا؟ شغلة فاضية. سيما تخانقت مع باكروفسكي. ما كانت بالشيء. هي قصيدة مؤكدة. وإذا تخانقوا بكسروا صحون؟ هذا اللي صار، شو أعمل؟ هات يعني. بس هذا الناقص إنه أنت تنظفي. أنا فهمت الموضوع. شو؟ إنك ما بدك قبل العرس. أنا ما عندي مشكلة أنطرك. عم تحكي جد؟ إيه أكيد. أنا بحبك كتير. وأنا بموت فيك. بتوصلني على البيت؟ إيه طبعاً. تفضلي. طيب ليه اجينا لعندك؟ يعني ما كان فينا نضل بالبيت عندي؟ إلى الغالية قالينا. أعطيني إياهم، ما في شي من اللي عم تفكر فيه. ليش شو عرفك أساساً بشو عم فكر؟ الولد موهوب بس قصائده زبالة، لهيك ضبيهم. ما بدي شوفهم قدامي بنوب. آنيا صارت تقرا على فكرة. هو مو غالي علي أبداً. مو هيك كان مبين قالينا. بس مو هيك القصة، أنت فهمان غلط. قريش إذا بدك هلأ برميها بزبالة. ليك كبيتها. شقة الدبلوماسي السوفيتي نظيفة من الوقاحة البرجوازية. حلوين كتير. كونوفالوف. جمهورية ألماني الفولغا اختفت بليلة وضحاها، ومن كان بالأمس شعباً صار الآن بطوابير العمال. في 26 من آب الجمهورية ذات الحكم الذاتي.
ما بدك تنام؟ عندي شوية شغل. شو خلصتها؟ هلأ سؤال، اللي اسمه كونافالوف هذا رفيق باكروفسكي من معهد الأدب، يمكن ما هيك؟ مين بيكون؟ شو صاير بدك تعرف كل رفقاتي؟ لا تبلشي. خلص سكتت. هو بيقولوا عنه انه تولستوي الجديد. ما بعرف، انا قريت له حكاية وحدة بمجلة وكانت بترعب. فينا نقول حدا بخوف، بس إذا عن جد مرق عليك كل هي الشغلات فطبيعي يكون هيك. وفي كتير بنات بيحبوا هذا النوع من الشخصيات. مثلك مثلا. هلا بجي. لا تطول. رومانينكا، عجبتيني، انت لعبة قوى حقيقية. شكرا لك. خليكي هيك. مورشانوفا، تعالي لهون. كم مرة قلت لك بتركز منيح، وأول شي جسمك لقدام. أنت بشو شاردة؟ أنا آسفة وبعتذر منك، ممكن هيدا؟ هذا الحكي مو مقبول بنوب. قولي لي شو اللي لازم تفكر فيه الرياضية أثناء السباق؟ بالمسافة. وأنت بشو عم تفكري؟ أنا كنت عم فكر بالمسافة. قصدك عم تفكري بالطلعات وهي القصص الفاضية، مفكرة بحق لك تعملي هذا الشيء لأنك موهوبة؟ امبارح شربتي شيء؟ لا. يوم الجمعة أنت وين كنتي؟ ما رحت محل بنوب. ديري بالك منيح، بطولة الجمهورية كم شهر وبتبلش، وهي آخر مرة. فهمتي؟ إيه. عم راقبك. تحركي. وهو ليش مهتم فيها لهالدرجة؟ بيتعامل معها بطريقة خاصة لأنها بنت مميزة. هلأ فهمت عليكي. على مهلك. لحظة شوي معلش، دقيقة بس. تعال. لحظة شوي، لحظة. لا عاد تعملي هيك، بيوجعك ظهرك. انت منيحة؟ ما في داعي تاكل همي، أنا منيحة كتير. بظل لازم نوسع الباب شوي، بس بدنا نجار بيفهم بهذا الشي منيح. راح أسأل بوريس، هو بدلني. لا، ليش لحتى نخرب الشقة؟ وقديش رح أضل هيك؟ بالعادة هن ما بيخبروا المريض بهيك أمور وبيخبوها عنه، بس برأيي هالشي مو صح وغلط إني أعمل معك هيك. أنت زلمة بالغ، لهيك رح أقول لك حكي الدكتور. الرصاصة صابت الالتفافة المركزية بفص الجبهة اليمين. ايه، وشو يعني؟ هذا بيعني إنه
على الأغلب ما تقدر تمشي مرة تانية، مستحيل، هيك قال. بس هذا حكي دكتور واحد، لازم نروح لعند غيره ونشوف كذا مختص كمان. قالوش ما بيصير نسمع رأي واحد وبس. شكراً لأنك خبرتيني. قالوش رح نكون أقوياء. ورح كون مارسيف الثاني. يا سادة، وصل الباص اللي رايح على مطار شرميتيفو ورح يستنى 5 دقايق بس. يلا مدام استعجل شوي، بدنا نمشي. لحظة وبجي. يلا بس دقيقة. مو ظابطة انك تروحي بلا تذكار. قريتها؟ طبعاً قريتها. خلصتي مدام؟ ممكن تنتبه على حالك؟ لو سمحت. يلا بسرعة على الباص يا جماعة، نحن تأخرنا كتير. هذا موعد طيارة، ما بصير نتأخر هيك. الرحلة كلها تأخرت بسببك يا مدام. لما بتكون بتعرف لغة حرام انك ما تستخدمها. عن الحب؟ عن العنصرية بأمريكا. طيب شو رأيك بالفن الفرنسي؟ هات لشوف. بعتبره عادي. موراتوف الظاهر مو ناوي تساعدني. مع الأسف شكلك ما فهمت من تلميحاتي بنوب إني صرت بعرف كل شي بخصوص الأجنبية. عفواً، شو المقصود؟ اللي اسمها كاترين ديمون، 35 سنة، اجت مع مجموعة سياحية. روق ولا تاكل هم. عم نحكي حديث رجال عادي، العالم بيشوفوا حالهم بنجاحهم، مثل حضرتك مثلا. كيف علقتها؟ بالمتحف؟ علقتها؟ هي شو بيسموها عندكم بالفرنسية؟ مبين مانك قليل. عن جد مو قليل أبدا. المهم هلا أنت مفكر رح تضل بدون ما تنقلك عدوى؟ اهدى، ما حدا معصوم منا، وبالنهاية عندك حماية ممتازة، مثلك الأعلى الإدارة. كيف يعني؟ ما فهمت عليك. بقصد مديرك مانو قليل التاني. ايه، عملها مرة بباريس مع صحفية ألمانية، ووقتها ما قصر معها وعمل كتير. أوخ، ما فيك تتخيل اللي عمله. بس ما علينا، هلأ ضحكنا ونسينا. قصة ومرقت. ما نسينا بس ضحكنا. مشان هيك عندي نصيحة لإلك. لما بتلاحظ في علامات انحلال خلقي واضحة كتير، حاول ما تخجل فيها وخبرها فورا، لأنه كل ما عرفت قصص جديدة كل ما بتنسى الماضي أسرع. شو نعمل، هيك ذاكرة الإنسان. وصلت الفكرة. لكن هلأ
مثل ما بيقولوا عندكم أورفوار. ناتاليا تشكنا على الساعة 5. مرحبا. أهلا وسهلا. ممكن بعد إذنك تخبرني وين بلاقي الرفيق كونافالوف؟ كونافالوف؟ إيه هو هون عم يدرس. شو أنت عم تمزح معي؟ أكيد ما عم بمزح. الرفيق كونافالوف وين؟ بآخر هذا الممر في درج، هو تحت. بتشكرك. ودير بالك على بدلتك تتوسخ. بقدر فوت؟ ما رح أطلق. أهلاً. أول يوم بشغل التدفئة بدها شوية تظبيط. إلى زمان ما اشتغلت، لهيك عذبتني. قريت الورق تبعك. قوي بالمناسبة. عن جد. امتى عملوا لك تسوية وضع؟ بال56، 5 سنين ونص. وليش كنت مسجون؟ مثل الكل. اعتقال. أهلين مدام غوتسي. بالأول تفضلي هي الأغراض تبعك. لو سمحتي وقعي لي هون على الاستلام. وانت يا ابني شوف في بالشنطة. اسمعني منيح. انت لازم تفهم انه هذا البلد سامحك مرة. سامحني؟ مرة تانية ما رح يسامحك، خصوصاً إذا انتشرت كتاباتك بالغرب. تبعات هالشي رح تكون كبيرة عليك. هلأ نحن بنعرف إنه كان في أغلاط بالإدارات السابقة، بس نحن عم نحاول نصلح. ليش لا نفضح حالنا برا قدام كل الدنيا؟ وخاصة إنه نحن هلأ بدنا نطير على الفضاء. رح تطيروا على الفضاء لحالكم. أنا هون شغلتي حط فحم. بقدر أمشي؟ ايه. استنوا. شوف أنا عم حاول أحميك من السجن وأعطيك فرصة لتكتب رواية تانية كمان. عن مين؟ عن البطل الرياضي الجيولوجي ولا البناء؟ ها؟ لك إيه؟ بس رواية حقيقية. بتضل مجرد كذبة، ما أنا حقيقية. ما بعرف اكتب أي شيء فيه كذب، كتير صعب. صدقني بعرف.
هي مكانها. اترك. ما حدا بحاجة الحقيقة تبعك. خلص بقى اطلع، روح من هون. الع. شو هالحكي هاد؟ مو طبيعي، بحياتي ما شفت هيك شي. خدي لشوف، هي الوراق تبعك جيوتسي وفيك تروحي من هون. صار فيك تروحي.